بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق ودرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت
لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم، أنت ربي وعلمك حسبي، فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي، تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. اللهم إنا نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الظنون والشكوك والأوهام الساترة للقلوب، عن مطالعة الغيوب، فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب، فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم، وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا
طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أستغفر الله وأتوب إليه، يا ذا الجلال والإكرام، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله والله أكبر. إياك نعبد وإياك نستعين. والملك القدوس السلام، يا ذا القوة القوية، هو الله الخالق البارئ المصور، يا ذا المحال الشديد. سبحان الله العظيم وبحمده. الله ربي الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وارزقنا وأنت خير الرازقين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مسبب الأسباب، يا مبيد يا ودود يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا خالق يا بارئ يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا جبار يا متكبر يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا ملك يا قدوس يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا سلام يا مؤمن يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا حسيب يا بديع يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا مجيب يا رقيب يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا مهيمن يا عزيز يا وهاب، يا مسبب الأسباب.
الوهاب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي من هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الواحد الأحد الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن الله لا إله إلا هو الأحد الصمد الله لا إله إلا هو العلي الحكيم الله لا إله إلا هو المتكبر الكبير الله لا إله إلا هو الجليل الكبير الله لا إله إلا هو العلي العظيم الله لا إله إلا هو العلي الكبير الله لا إله إلا هو الدائم القديم الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو المالك الحق المبين
الله لا إله إلا هو ذو الجلال والإكرام الله لا إله إلا هو كل يوم هو في شأن الله لا إله إلا هو أحسن الخالقين الله لا إله إلا هو أحكم الحاكمين الله لا إله إلا هو السريع الرضا الله لا إله إلا هو الحمد المتين الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم الله لا إله إلا هو السميع العليم الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم الله لا إله إلا هو الفتاح العليم الله لا إله إلا هو القادر القاهر الله لا إله إلا هو الرافع العليم الله لا إله إلا هو بكل خلق جديد الله لا إله إلا هو إله العالمين الله لا إله إلا هو الملك القدوس الله لا إله إلا هو الباعث الوارث الله لا إله إلا هو يحيي ويميت الله لا إله إلا هو يهدي السبيل الله لا إله إلا هو المعبود العالمين الله لا إله إلا هو أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب العالمين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين وباسم ربك العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالصالحين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا بسم الله الرحمن الرحيم يا مغني الفقراء بالصحة يا حي يا قيوم يا مجيب دعاء المريض يا بديع يا رفيع يا مجيب دعاء المريض يا مفيد يا مدبر يا مجيب دعاء المريض يا مغني الفقراء بالصحة يا بعيد يا قريب يا مجيب دعاء المريض يا حنان يا منان يا مجيب دعاء المريض يا وكيل يا كفيل يا مجيب دعاء المريض يا مغني الفقراء بالصحة حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
يا مغني الفقراء بالصحة يا مغني الفقراء بالصحة سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم يا مغني الفقراء بالصحة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا يا مغني الفقراء بالصحة حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا يا مغني الفقراء بالصحة إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا مغني الفقراء بالصحة اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت يا مغني الفقراء بالصحة اللهم إنا نسألك من فضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم يا سلام يا مؤمن سبحان الوكيل الكفيل يا مصور يا مفيد سبحان الوكيل الكفيل يا مدبر يا شديد سبحان الوكيل الكفيل يا سميع يا عليم سبحان الوكيل الكفيل يا حليم يا كريم سبحان الوكيل الكفيل يا حكيم يا قديم سبحان الوكيل الكفيل
يا ملك يا قدوس سبحان الوكيل الكفيل، يا جبار يا متكبر سبحان الوكيل الكفيل، يا حسيب يا بديع سبحان الوكيل الكفيل. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله الذي هو حسبي. حسبي الرب من العباد. حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله ونعم الوكيل من كل سوء. حسبي الله ونعم الوكيل لما أهمني. حسبي الله ونعم الوكيل لمن بغى علي. حسبي الله ونعم الوكيل لمن حسدني. حسبي الله ونعم الوكيل عند الموت. حسبي الله ونعم الوكيل عند الصراط. حسبي الله الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا لطيف يا لطيف اللطف بي بلطفك الخفي وبقدرة التي استويت بها على العرش.
فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه يا من كان قبل أن يكون شيء وهو المكون لكل شيء يا من يكون بعدما لا يكون شيء إلهنا يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الطول والأنعام لا إله إلا أنت رب العالمين وأرحم الراحمين وخالق الناس أجمعين بديع السماوات والأرض ورب العرش العظيم اللهم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام أسألك اللهم بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك وأن ترزقني تلاوته والعمل به على النحو الذي يرضيك عني اللهم سخر لي قلب من أحوجتني إليه واكفني شر من قدر علي ولا أقدر عليه يا من بيده ملكوت كل شيء اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور يا عزيز تعززت بالعزة والعزة في عزة عزتك يا عزيز يا جليل تجللت بالجلال والجلال في جلال جلالك يا جليل يا واحد توحدت بالوحدانية والوحدانية في وحدانيتك يا واحد
يا فرد تفردت بالفردانية في فردانية فردانيك يا فرد. يا جميل تجملت بالجمال والجمال في جمال جمالك يا جميل. يا عظيم تعظمت بالعظمة والعظمة في عظمة عظمتك يا عظيم. يا كبير تكبرت بالكبرياء والكبرياء في كبرياء كبريائك يا كبير. يا كريم تكرمت بالكرم والكرم في كرم كرمك يا كريم. يا قدير تقدرت بالقدرة والقدرة في قدرة قدرتك يا قدير. يا جبار تجبرت بالجبروت والجبروت في جبروت جبروتك يا جبار. يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار. يا مليك تملكت بالملكوت والملكوت في ملكوت ملكوتك يا مليك. يا قدوس تقدست بالقدس والقدس في قدس قدسك يا قدوس. يا رب ترببت بالربوبية والربوبية في ربوبية ربوبيتك يا رب. يا رحيم ترحمت بالرحمة والرحمة في رحمة رحمتك يا رحيم. يا وهاب توهبت بالهبة والهبة في هبة هبتك يا وهاب. يا منان تمننت بالمنة والمنة في منة منتك يا منان. يا حكيم تحكمت بالحكمة والحكمة في حكمة حكمتك يا حكيم. يا مجيد تمجدت بالمجد والمجد في مجد مجدك يا مجيد. يا حنان تحننت بالحنة والحنة في حنة حنتك يا حنان. يا حميد تحمدت بالحمد والحمد في حمد حمدك يا حميد. يا حليم تحلمت بالحلم والحلم في حلم حلمك يا حليم. يا قديم تقدمت بالقدم والقدم في قدم قدمك يا قديم. يا شهيد تشهدت بالشهادة والشهادة في شهادة شهادتك يا شهيد. يا قريب تقربت بالقرب والقرب في قرب قربك يا قريب. يا نصير تنصرت بالنصرة والنصرة في نصرة نصرتك يا نصير. يا شكور تشكرت بالشكر والشكر في شكر شكرك يا شكور. يا ستار تسترت بالستر والستر في ستر سترك يا ستار. يا خالق تخلقت بالخلق والخلق في خلق خلقك يا خالق. يا رزاق ترزقت بالرزق
والرزق في رزقك يا رزاق. يا فتاح تفتحت بالفتح، والفتح في فتحك يا فتاح. يا عليم تعلمت بالعلم، والعلم في علمك يا عليم. يا رفيع ترفعت بالرفعة، والرفعة في رفعتك يا رفيع. يا حافظ حفظت بالحفظ، والحفظ في حفظك يا حافظ. يا سلام تسلمت بالسلام، والسلام في سلامك يا سلام. يا واصل توصلت بالوصل، والوصل في وصلك يا واصل. يا فاضل تفضلت بالفضل، والفضل في فضلك يا فاضل. يا فاعل تفعلت بالفعل، والفعل في فعلك يا فاعل. يا فارض تفردت بالفرض، والفرد في فردك يا فارض. يا سميع تسمعت بالسمع، والسمع في سمعك يا سميع. يا سامع يا مجيب، يا الله يا عزيز. يا رب لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه المصير. يا قدوس أسألك أن تصلي على محمد، وأن تغفر لي وترحمني وأتوب إلي، وأن تقضي حاجتي وتكفي مهماتي، وتستجيب دعوتي وتقبل عبادتي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي وتب علي، إنك أنت التواب الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي، وأعترف بذنوبي، فاغفر لي ذنوبي، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. أعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة. اللهم انفعني بما علمتني، وعلمني ما ينفعني، وزدني علما. والحمد لله على كل حال، وأعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم أنت المريد، إنما أمره إذا أراد
أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم أنت العليم بحق والله بكل شيء عليم. اللهم أنت القدير بحق والله على كل شيء قدير. اللهم أنت الحي بحق لا إله إلا هو الحي القيوم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث. يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث. يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث. يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث. يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث. يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالصالحين. آمين ثم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله يا مبيد يا ودود. أستغفر الله. أستغفر الله يا خالق يا بارئ. أستغفر الله. أستغفر الله يا مدبر يا شديد. أستغفر الله. أستغفر الله يا مصور يا مفيد. أستغفر الله. أستغفر الله يا بعيد يا قريب. أستغفر الله. أستغفر الله يا جبار يا متكبر. أستغفر الله.
أستغفر الله يا حسيب يا بديع واستغفر الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رزاق يا رزاق يا رزاق، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله
سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن وما بينهن ورب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعة على ما حفظه الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة، فإنه لا خير فيما لا عاقبة له. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
سمع سامع بحمد الله ونعمته وحسن بلائه علينا. ربنا صاحبنا وأفضل علينا عائذا يا الله من النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. الله ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، فالق الحب والنوى. أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. أنت الأول فليس قبلك أحد، وأنت الآخر فليس بعدك أحد، وأنت الظاهر فليس فوقك أحد، وأنت الباطن فليس دونك أحد. اقض عني الدين
وأغنني من الفقر. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. الله ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، فالق الحب والنوى. أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. أنت الأول فليس قبلك أحد، وأنت الآخر فليس بعدك أحد، وأنت الظاهر فليس فوقك أحد، وأنت الباطن فليس دونك أحد. اقض عني الدين وأغنني من الفقر. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب قضي عليه بدني بعافيتك، أو نالته قدرتي بفضل نعمتك، أو بسطت إليه يدي بسابغ رزقك، أو اتكلت فيه عند خوفي منه على أنائك، أو احتجبت فيه من الناس بسترك، أو وثقت من سطوتك علي فيه بحلمك، أو عولت فيه على كرم عفو. اللهم إني أسألك يا الله لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن تغفر لي بلا إله إلا أنت. اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجهت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم، وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك. تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك.
وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم أنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لي وترحمني وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت. اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني. أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه وتقرأ وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. اللهم إني أعوذ بك من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي وبصري وقلبي ومنيي. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل.
اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة خيرا لي وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. اللهم وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب وأسألك القصد في الفقر والغنى وأسألك نعيما لا ينفد وأسألك قرة عين لا تنقطع وأسألك الرضا بعد القضاء وأسألك برد العيش بعد الموت وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين.